ها يا الوالد يا الوالد وين نروح بك؟ والفيرما كي راك دايرة لها، عنده الحق حسين. فيرما فيرما، كي نقول لك فيرما فيرما. بيان الاتحاد الجزائري لكرة القدم بعد اجتماع المكتب الفيدرالي امس، يعني داروها le 21. ما نقراش كاع جماعه، نقتصر. قال لك اعضاء المكتب اجتمعوا، قيموا المردود المنتخب وداروا له كاع الظروف المهيئه، هيئوا له كاع الظروف باش يدير اداء عالي، ماشي نتيجه، اداء عالي، باش نتفاهموا، كاين الاداء وكاين النتيجه. Malheureusement سموها بالفشل، صح. بصح وين داروها؟ وين داروها؟ وين داروها؟ ال 21 البارح. جمال بلماضي زعكوه، تفاهموا باي زعكوه le 24، بصح الاجتماع داروه le 21. اقسم بالله يا جماعة والله، وانا ليا انا علاكم تقولوا لي هكا، انا خاطيني، انا ما درت والو، انا راني نحلل في بيان تاع الاتحاد الفيدرالي تاع الكره الجزائرية. البيان حطوه البارح، اجتمعوا باش يقيموا اقاله جمال بلماضي، باش ياكدوا اقاله جمال بلماضي. قال لك voilà، المهم الاقالة في 24 والاجتماع تاع التقييم في 21 فبراير. يا جماعة هنايا كاين اشياء ça va pas. انا خاطيني، انا ما درت والو. هذا الاجتماع كان عليه قبل التويتر. هذا الاجتماع، الى نديروا اشياء في مكانها، نديروا صوالح في بلايصهم، رئيس الفيدرالية ما يدي حتى قرار في الناخب. صح هو le décideur، يجيبوا له les dossiers، ندي هذا ندي هذا، ولما يقرر باش يغير المدرب ماشي قرار تاعو، صح يدي القرار، بصح يديه مع اللجنة اللي دارها، اللجنة اللي راهي تخير له في الناخب. يقيموا مردود ولا مشوار ولا نتائج المنتخب والناخب، من بعد يقولوا له c'est bon تقدر تزعكو. هو يزعكو هذه oui اداريا هو، بصح باش تزعكو le 24 جونفي ومن بعد دير la réunion تاع التقييم في 21 فيفري، يا اخي هذا ما فهمناهاش. جيت نفهم ما فهمتش. بن دهيبه، بن دهيبه جاي يفهم، ما فهمناهاش. جيت بغيت نفهمها ما فهمتهاش. وك راني نقول لك داروا كلش، قال لك داروا المكتب الفيدرالي دار تقييم، شافوا الظروف اللي وفروها له، الامكانيات اللي حطوها له، كل شيء مهيئ باش يدير اداء عالي، ماشي نتيجه، باش يدير اداء عالي. ما كانتش الفشل بالفشل 100% فشل. اجتمعوا 21 فبراير باه يقيموا خدمة الناخب الوطني ويختموا على الإقالة. ماشي تمسخيرة، مش هذه ماشي تمسخيرة يا جماعة. لا لا، إلا هذه ماشي تمسخيرة قولوا لي، لا راني ظالمو قولوا لي عبد الله راك ظالمو. هذا الاجتماع كان قادر يندار في 25 ولا 23 ولا 24 ولا 26، يندار يومين ثلاثة مورا ديك، خلاص غير دخلوا allez كما يقولوا réunion استعجالي، طاك طاك جيب الجماعة، c'est bon، يومين ثلاثة أربعة خمسة، c'est bon ça y est قررنا قررنا. اليوم حاجة واحدة أخرى، شيء مخالف، قال ودي زاد الناخب ما دارش النتائج. واه ها بصح انتم واش راكم دايرين؟ هي المدرب راكم تقولوا من 24 جونفي راه مزعق، والاجتماع يندار le 21. c'est que ما بغاش تدخل لها، ما قدرتش، انا ما قدرتش نستوعبها، ما قدرتش، انا ما عارف. انا وقيلا l'entraîneur الجاي تسينيلو وين تيبدا؟ يبدا في اوت يسيدي، وين تيبدا؟ ولا حتى الاوت باه تسينيولو، ولا تعيطولو من بعد تخمو هكذا. دروك سما تجيب مدرب ومن بعد 20 يوم تخمم لا تشدو ولا ما تشدوش، هكذا هكذا راه تبان لي. مادام درتو هذه تاع كيفاش ديروا طردوه تقريبا شهر باش ديتو القرار رسميا، باش تجتمعوا على النتائج اللي دارها ولا المردود اللي داروا المنتخب في كاس افريقيا، درتوها شهر من بعد يا ناس. وهذه كانت تدور حاجة استعجاليه، ما كاش tout de suite تعيط les acteurs concernés. اللي رايحين يخيروا المدرب هما اللي يقيموا المدرب. هذه الناس هكا تخدم. انا هكذا انسان محترف في راسه وعنده الحكمة ويعرف كيفاش يدير يتعامل مع هذه الظروف ويعرف يسير، يدير هكذا. انا المدرب راني باغي نزعكو، OK تويتر ما نديروش. قال جمال كيفاه؟ قال ندخلوا للجزائر ونهضروا. OK انايا لا كاين un compte rendu. انا فاني عندي ناس قال روحوا جماعة les acteurs concernés اللي هم رايحين يخيروا لي المدرب، قال واش رايكم في قيموا لي الناخب، يتزعك ولا نزيدوا له فرصة؟ قال يتزعك، راكم معايا؟ يتزعك، c'est bon، اللهم بارك، c'est bon تتزعك، خلاص. هكا تخدم الناس. صحبات تجي شهر من بعد شهر، انا ما نقولش 21، ما نقولش 27 jours، شهر ولا شهر direct بعد تجو تقيموا واش دار الناخب. c'est que هذه ماشي فيرما، عنده الحق حسين كي قال الفيرما هذه بالفعل فيرما، تسيير ما كاش، عشوائية. يا الراجل راك مزعكم من جونفي، الاجتماع يندار من 24 لل 21، ومن بعد تقول لي ما، ومن بعد يقول لك راه شقال حافي، شقال بن هبه، شقال؟ قال لك راه يرتب في البيت وتغير البيت ويدير الريحة في البيت ويجيب غير، جاب غير القاري. قال لك هو قال لك جاب غير القاري، هو قال لك جبت اهل النخبة هكا. قال سمعتوا اللي كان يرشح في روحه، اللي جاب ال dossier وجاب ال cartable، قال لك اودي جبت اهل النخبة من كل ولاية، من كل ولاية رفدت واحد. هادو ما هكا يخدموا. ها حسين، حسين هادي ما تنتقدهاش هادي حسين، ها قول الصح دارها عمارة هادي، ها قول الصح هادي دارها زفيزف، قول الصح هادي زطشي وما دارهاش، والله ما دارها هادي، والله ما دارها عمارة، والله ما دارها زفيزف، هادي واحد ما دارهاش. ها قول الصح حسين، ها روح ليه وانتقدو، وقت ننتقدوه لما يدير. انا غدوه يدير حاجة مليحة نقول دار حاجة مليحة، انا غدوه بصح تتاكد هذيك راهم يقولوا جماعة من بعد ندير عليها. وقيلا غوارديولا فيها جماعة، وقيلا غوارديولا، وقيلا سمعت انايا شتها البيان درتو RMC، وقيلا هو راه باغي يعرض روحو كاع. شهية عنده زوج مشاكل، ما يهدرش الفرنسية وما يعرفش افريقيا. من بعد نهضروا عليها هذيك من بعد.